مازالوا مقابلات، مازال ما نجموش نقولوا تو، ما نجموا نتكلموا بحتى شيء. النجم الساحلي علينا نحكيو، الترجي النجم مازال يظل باش يمشي الملعب القابسي، الترجي مازال باش يتنقل لقفصه، الجنرال باش تلاقاو مع بعضنا، مازال النادي الصفاقسي والترجي. نتصور مازالت البطولة باش تتلعب يظل جولتين، الجولة الاخرى ان شاء الله. نتصور نجحنا في المهم النقطة يظل نتصور به، حتى كي نحسبوا معنا المواجهات المباشرة مع نادي الصفاقسي فزنا عليهم في سوسة، عملنا nul هوني، وزاد كيف كيف ما ننساوش رجعنا بعد لا كنا خاسرين. نتصور معنا النقطة اليوم نقطة مهمة برشا في classement البطولة.